السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مستمعينا الكرام. أتمنى من الله أن تكونوا في تمام الصحة والعافية. لو أول مرة بتتابعونا على القناة من فضلك اشترك في القناة وفعل زر الجرس ليصلك كل جديد. إليكم نشرة أخبار مصر حوادث اليوم. العناوين: إخماد حريق منزل في كرداسة دون إصابات. سيطرة على حريق شقة سكانية في منطقة أوسيم. إصابة شخص صدمته سيارة أثناء عبوره للطريق في مدينة 6 أكتوبر. إصابة 6 أشخاص أثر انقلاب ميكروباص بطريق الإسكندرية الصحراوي. محاذير الحماية المدنية لتجنب حرائق المنشآت والمباني تعرف عليها. حالات سحب التراخيص أثناء السير على الطريق عرفها. بدء التقدم لجرح حج القرعة أونلاين وبأقسام الشرطة اليوم محاكمة مالك مدرسة بشتيل في اتهامه بالاعتداء على أطفال. تحريات تكشف ملابسات العثور على جثة شاب في العياط. تاجر بالأسلحة وأخفى حصيلته في العقارات. استجواب متهم بغسل 1,000,000 جنيه بنشر الفيديوهات عشان المشاهدات. اعترافات صناعة محتوى في الإسكندرية. محاكمة صاحب محل بتهمة التعدي على طفل بمصر الجديدة سبتمبر المقبل بعد تأجيلها لضم الأحراز معلومات. التحريات تكشف حيلة متهم للاستيلاء على أموال المواطنين بزعم استثمارها. ضبط صانع محتوى للإساءة لقاطني عدد من المحافظات لزيادة المشاهدات. الداخلية تضبط دجال ينصب على المواطنين بالشعوذة. ضبط مستأجر حطم شقة واستولى على أبوابها في دمياط. الداخلية تكشف ملابسات تعدي سيدة على جارها بسبب خلافات الجيرة. مصرع طالبة جامعية بالدقهلية أثر سقوطها أثناء وضع الملابس في شرفة منزلها. إليكم التفاصيل. إخماد حريق في منزل بكرداسة دون إصابات. اندلع حريق داخل منزل في منطقة كرداسة وعلى الفور تمت السيطرة عليها دون إصابات. تولت النيابة المختصة التحقيقات. تلقت غرفة عمليات النجدة بلاغا من الأهالي بنشوب حريق داخل منزل في منطقة كرداسة وعلى الفور انتقلت سيارات الإطفاء إلى المكان. تمت عملية إخماد الحريق ويستمع رجال المباحث ومديرية أمن الجيزة لأقوال شهود العيان وقاطني المنزل لكشف ملابسات الواقعة وتم اتخاذ الإجراءات القانونية اللازمة تجاه الواقعة. إصابة شخص صدمته سيارة أثناء عبوره للطريق في مدينة 6 أكتوبر. أصيب شخص بعدما صدمته سيارة أثناء عبور الطريق مدينة 6 أكتوبر. تم نقل المصاب إلى المستشفى. تلقت غرفة عمليات النجدة بلاغا من الخدمات الأمنية أعلى الطريق مدينة 6 أكتوبر مفيدا وجود مصادمة وعلى الفور انتقل رجال الإسعاف لمكان الواقعة. فحص تبين أنه أثناء عبور شخص للطريق صدمته سيارة مسرعة ما أسفر عن إصابته بكسور كدمات وتم نقله إلى المستشفى. تم تفريغ كاميرا المراقبة للوقوف على ملابسات الواقعة لضبط مالك السيارة وتحرير محضر بالواقعة. وتولت النيابة العامة التحقيق. إصابة 6 أشخاص أثر انقلاب ميكروباص بطريق الإسكندرية الصحراوي. أصيب 6 أشخاص بسبب حادث انقلاب ميكروباص على طريق الإسكندرية الصحراوي ونقلوا إلى المستشفى. حرر محضر بالواقعة. تلقت غرفة عمليات النجدة بلاغا أعلى طريق الإسكندرية الصحراوي بوقوع حادث مروري وانتقلت سيارات الإسعاف لموقع الحادث بصحبتهم ونش مروري للعمل على رفع حطام الحادث. وتبين من خلال الفحص اختلال عجلة القيادة من السائق مما أدى إلى انقلاب السيارة أعلى الطريق ونتج إصابة 6 أشخاص نقلوا جميعهم إلى مستشفى لتلقي العلاج.
بدء التقديم لجرعة القرعة أونلاين وأقسام الشرطة بأقسام الشرطة اليوم. تفتح وزارة الداخلية اليوم الأربعاء باب القبول طلبات التقدم لأداء فريضة الحج ضمن قرعة وزارة الداخلية لموسم الحج، ذلك في جميع مراكز وأقسام الشرطة مختلف مديرية الأمن على مستوى الجمهورية أو من خلال الموقع الإلكتروني الرسمي للإدارة العامة للشؤون الإدارية على بوابة وزارة الداخلية. دعت الوزارة أن التقدم يمتد ليشمل الوسائل الإلكترونية والتلفونية المخصصة للتسهيل على المواطنين، حيث يمكن للراغبين في أداء الفريضة التقدم عبر الخدمة الصوتية المخصصة لذلك دون الحاجة للتوجه إلى مقر الشرطة. وفي إطار التيسيرات المقدمة هذا العام، أتاحت الجهات المعنية إجراءات سريعة مبسطة تشمل تقديم كبار السن مع مرافقين وتوفير نماذج ورقية وإلكترونية سهلة الاستيفاء، إلى جانب الرابط الإلكتروني للبيانات لتحقق من الشروط الصحية والسجل الطبي المتقدمين فورا بالتنسيق مع وزارة الصحة. التحريات تكشف ملابسات العثور على جثة شاب بالعياط. توصلت التحريات الأولية لرجال المباحث مديرية أمن الجيزة إلى عدم وجود شبهة جنائية في واقعة العثور على جثة شاب داخل مسكنه بأحد قرى العياط. نظر رجال المباحث الجثة كما تم إجراء معاينة لمكان العثور عليه، بالإضافة إلى استماع لأفراد كل أفراد أسرته ولم يشتبهوا في وفاته جنائيا. ومن جانبها صرحت جهات التحقيقات المختصة بدفن الجثة عقب الانتهاء من الإجراءات القانونية اللازمة، وطالبت تحريات المباحث حول الواقعة وبشرت التحقيق تفاصيل الواقعة. ورد بلاغ لمديرية أمن الجيزة يفيد بالعثور على جثة شخص داخل مسكنه بأحد قرى العياط. انتقل رجال المباحث إلى مكان البلاغ لإجراء التحريات، وتم مناظرة الجثة ونقلها إلى المشرحة. استماع لأقوال أسرة الشاب. استمع رجال المباحث لأقوال أفراد من أسرة الشاب، كشف ملابسات الواقعة، تحرير المحضر اللازم، لتتولى النيابة المختصة التحقيق. الداخلية تضبط دجال ينصب على المواطنين بالشعوذة. رسالة الإدارة العامة لحماية الآداب القطاع الشرطة المتخصصة قيام أحد الأشخاص بالنصب والاحتيال على المواطنين والاستيلاء على أموالهم من خلال الزعم بقدرته على العلاج والشعوذة والترويج لنشاطه الإجرامي على صفحته مواقع التواصل الاجتماعي. عقب تقنين الإجراءات تم ضبط حال تواجده بدائرة قسم شرطة كرموز بالإسكندرية، وبحوزته هاتف محمول. بفحصه تبين احتوائه على دلائل تؤكد نشاط الإجرام على الأدوات المستخدمة في أعمال الدجل، وبمواجهته أقر بنشاط الإجرامي على النحو المشار إليه، وتصويره لمقاطع فيديو أثناء ممارسته لأعمال الدجل والشعوذة، وبثها على صفحته بمواقع التواصل الاجتماعي لإيهام المواطنين بقدرته بطريقة احتياله لزيادة نسب المشاهدات وتحقيق أرباح مالية. وتم اتخاذ الإجراءات القانونية. مسرح طالبة جامعية بالدقهلية أثر سقوطها أثناء وضعها الملابس في شرفة منزلها. لقت طالبة بالفرقة الرابعة بكلية العلوم مسرحها أثر سقوطها من علو بقرية كفر كنيش التابعة لمركز ومدينة منية النصر بمحافظة الدقهلية، وتم نقل جسمانها لمشرحة مستشفى منية النصر تحت تصريف جهات التحقيق. اختار أمني بسقوط الطالبة من علو. تلقت مديرية أمن الدقهلية اختارا من مدير المباحث الجنائية يفيد بورود إشارة من مرور مركز شرطة منية النصر بوصول طالبة لمستشفى منية النصر جثة هامدة ادعاء سقوطها من علو. وانتقال أمني وفحص الواقع. وانتقلت قوات أمنية
من ضبط وحدة مباحث مركز شرطة مدينة النصر مكان البلاغ محل الواقعة بفحص بيان سقوط فتاة من الطابق الثاني بمنزلها وتدعى اسمها محمد عبد الحميد عبد الرازق 21 سنة طالبة بالفرقة الرابعة بكلية العلوم مقيمة بكفر كنيش نطاق المركز حيث سقطت أثناء وضعها للملابس في شرفة المنزل. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته مستمعينا الكرام.